السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأحد 22 سبتمبر 2024، طريق المؤدية من عين عودة إلى الرباط، طريق زعير، 7:15. ها هي كما كتشوفوا هنا، حنا مبلوكين الطوموبيله في 60، هاد الطريق ديال 60 كيلومتر في الساعة، السرعة المسموح بها، مازال ما وصلنا ل 80، وقليل اللي كيمشي هنايا ب 60، سوا عياق عند راسو، سواق واعر، سوا داك صحاب اللي كيحسب راهم كيسحاب ليهم شادين السما بيديهم، فهمتي؟ ال rond-point نقسم السرعة 40، 40 باش نتونكاجاو في ال rond-point. اما بنادم باش جاي باش دايز، جاي ب 600 كيدوز ب 600. الطريقة اللي كنت فيها دابا راه فيها 60، دابا حيا تولي 80 هنايا. هنا ها هي على اليمين، ها هي 3 2 1، ها هي على اليمين 80 ولات. وشتي بلاصة 60 راه ما كاينش اللي كيحترم الاغلبية، الاغلبية ما تيحترموهاش حيت ما كاينش كاميرات هنايا. معلم لوح الزبر في الارض، متوحش يا الحمار يا ما مربيش. وهاد البلاصة اللي فيها 80 حتى هي ما كاينش اللي كيحترم 80، قليل. بنادم غادي ليا ب 120 100 120 680 3200 في الساعة. العياقه انا يجيو عليا انا غاد البلاصة كلها يديروها كاميرات، واللي حصل يودي، ما كاينش فرق فهمتي ما بين الغني ولا الفقير، اللي حصل يودي. السلام عليكم سيدي، بخير. هذا الوريقات ديالك الله يخليك. ما عرفتينيش شكون انا اسيدي، الوريقات ديالك وانا هو الوريقات ديالك اسيدي، الله يجازيك بخير، فهمتي؟ الرجل الامن حين كيوقفك راه كيعطيك السلام، تيعطيك التحية، سمعتي؟ وكون انت متخلق ومتربي وماشي شاد ليا السما بيديك، وماشي دير ليا ديرها بحال وجهك وتصنطح وتتخرج ليا في عينيك، فهمتي ولا؟ ندور واحد التليفون راك تكلم. رجل الامن راه من حقه ما يتكلمش، من حقه هذاك، وتكون انت شكون ما كنتي، القانون تيسري على الجميع. راه هادشي هي اللي خلات البلاد اللور اللور. باك صاحبي وصاني عليك، ديرها بحال وجهك وتتخرج ليا في عينيك. انا هو عطي الورق ديالكم تاتل السلطة. راك ما كانوش هاد الناس ديال الامن اللي تسهروا على الامن ديالنا، كون انت انا ناعس الفراش وواحد راه الجنويه كتسناك تتفيق على خاطرك يكريسيك، ما ديرش فيها عويق. هاد البلاصة هادي، هاد الشارع هذا، هاد الشارع خاص يكون كله كاميرات، كامل كله كاميرات خاص يكون، واللي حصل يودي، وتكون ما شكون تكون، يكون شكون ما كان، فهمتي ولا؟ القانون تيسري على الجميع. هادو هما البلدان اللي كيوصلوا الناس الواعره، شي الناس الواعره كيوصلوا بالقانون كيطبق على الجميع، شكون ما كنتي نتايا. ماشي تبقى تقول لي عرفتي شكون مع من تتهضر، شكون مع من تنهضر، راه عندك 9 شهور، شنو عندك؟ شنو؟ راه كتدخل الطواليط وتلاح، فهمتي ولا؟ العياقتك خليها عندك، تبقى تسنطح ليا وتخرج ليا في عينيك، عياقتك خليها عندك وما تحملنيش شغلك هذاك، واحترم رايك، كون غير سبع وكونني. سبوع هاد الاطلس.